السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحتكم بخير؟ كنتمنى كاع تكونوا بخير وعلى خير. وانتم غتشاهدوا هذا الفيديو كما شفتوا معايا. اليوم ان شاء الله بحول الله غادي نمشي عند الوالدة نشوفها كيفاش بقات، شوفها كيفاش بقات ان شاء الله بحول الله. خليتها مسكينه عيانه بالسخانه وداكشي، وغادي نمشي نشوفها. والله انا نمشي عندها وغنشوف معايا المتتبعين ديالي. دابا انايا غادية للدار، غادي عند الوالدة ان شاء الله بحول الله. انا خارجه الشانطي تركب تسنى الطاكسي. ايوا هادشي اللي كاين البنات، اي حاجة نشاركها معاكم خليكم معايا ان شاء الله بحول الله حتى نمشي للدار. عرفتوني ما بقاتش كاع ندور نوريكم البحر. انا كنخرج من الدار، ساكنة حدا البحر، نخرج من الدار كاين جالسين تما الناس وباغاش نصور، جالسين تما الناس. ها هما صافي. دابا يخصني التوحيد، ولفت انا التوحيد صراحة، والله الا ولفت التوحيد. ايوا هادشي اللي كاين البنات. دابا انا هي قريبه للدار، وصلت التوحيد باش معلقين حوايج كتباع كلشي هنايا، حاطين هنايا السودله، وهنا حاطين الدلاح، كل بلاصة شنو حاطين فيها تبارك الله ما شاء الله. وهذه بيجو كيبيعوا فيها البصله، كيبيع فيها الخضرة مخلطه، خضرة كسكسو، خضرة كسكسو هنايا حاطه في هاد البيجو هنايا. البنات ما وريتكمش السوق، الجهة العامره السويقه، شفتوا كيفاش عامرة الدنيا، شفتوا كيفاش عامرة الدنيا. دابا انايا وصلت للدار، واقفة في الشجرة كنتسرح شوية وندخل، عييت. وما نتوما البنات خليكم معايا تدخل للدار. لقيت ايمان مسكينه، سلكتي منك وعاونتيني، لقيتيني يلاه فرشت، لقيتك يلاه ساليتي. نشوفها نوريهم الصالون. ايمان صايبت الصالون كلشي، ايمان كلشي صيقت الصالون، الغبرة. انا ما عندي ما نتسال. ولكن كاينه عله لويزا، خلينا نهز معاك، خلينا نهز معاك تقيل عليك ايمان. شتا كيفاش جات الدار؟ لقيت جارتنا مسكينه جايبه عند الوالدة كسكروط، جايبه مسمه مسكينه، ها هي صايبه، يلاه مصايبه باقي سخون، الله يخلف عليها. جايبه البراد اتي عامر مسكينه، ها هو الله يخلف عليها، الله يعطيك الصحة اختي. ايوا هادشي اللي كاين البنات. ان شاء الله دابا كيما شفتوا معايا درنا كسكروط وغادي خارجين دابا ندوزو شوية على برا وندخلوا البنات. نخرجوا ان شاء الله ندوزو شوية على برا، يضربنا البرد. ولات انا بحال هكا نجيو نخرجوا على جلسه شوية، نجلسوا على برا. نغسل هاد المواعنات، نحاول نقاد الكاميرا شوية ونغسل هاد المواعن ان شاء الله. صافي المواعن انا مازال ناعسين الصباح. دابا انا نغسل هاد المواعن هو الاول، عاد نصايب الفطور ان شاء الله بحول الله. جيت 9:30 هادي. انا كيعجبني بحال هكا نغسل المواعن عاد نصايب الفطور، ما نخليش هاد المواعن كانوا صابحين. البارح بقينا خارجين ما دخلناش بكري من برا، صافي دخلنا غير تعشينا ونعسنا. قلنا خاطر غدا نغسل، كنغسلهم اختي قلت لها خاطر غدا في الصباح طلع في قبل ما نغسلهم. هادشي اللي كاين. اتاي. عاد نخرج للمخبازه نجيب الخبز ان شاء الله. انا يا اختي عمرت الاتاي. برزدو جا هذه زوين يا خيتي، انت يا خيتي نشقلبوا البراد ديال الوالدة حتى هو هذاك هو 5 سوس، انت هو 5 سوس كشكش. شفتوا معايا البنات بعد ما فطرنا ضروري اليوم الجمعة خاصنا نديرو كسيكسو، ونط ان شاء الله باش ندير شوية ديال الكسكسو. اول حاجة غادي نديرها هي المقراج ديال الماء طايب، خاصني نديرو يطيب، ندير الماء يطيب. هنا في البرمة درت غير الدجاج، وغادي ندير الزيت، ضروري الزيت نعبر بالكاس. ضروري ندير الزيت، نزيد شوية. عاد ندير العطريه ديالي، ندير الملحة. كل واحد راه عارف كيفاش كيصايب كسكسو. وهنا غادي ندير شوية ديال الخرقوم، ندير معلقه كبيرة بحال هكا ديال الخرقوم على حسب، ونزيد شوية. ندير سكنجبير حتى هو معلقه بحال هكا. صافي. ودابا غندير ديك البصيله ديالتي اللي انا نقيتها. البصله ضروري بحال هكا نشدها نشلضها هكا، انا بحال هكا على طول. ونجيب مطيشه، ندير واحد جوج الكوبات غير صغار، ندير غير جوجات غير باش نشحر البرمة. نكملو البصله فيه سحب درتها كاملة، خليت نص الحطاط. صافي غادي ندير دابا مطيشه. كيسحب ليا واش طالقه الكاميرا، ما طالقاش الكاميرا. درت مطيشه ودرت البصله، وهنا عندي مطيشه اللي غتل التعاويدات الثانية عاد غنديرها، هذه كانت في ال congélateur جبتها حتى التعاويدات الثانية عاد غنديرها. البنات كما شفتوا معايا نحرك مزيان الطريه في البرة بحال هكا، شفتوا مزيان. دابا صافي طيب ليا الماء، وغادي نديرها تشحر ونبللها بداك الماء، وغادي ندوز باش نجبد وجدتها. عندي هنا شوية القرعة، عندي هنا مكور القرعة الخضراء، خيزو اللفت الابيض، اللفت الاصفر، واللفت هذا ايوا الشيء الخضر، شوية الربيع الحار. هذا هو طيب. ما تشحرات لي البرمة ديالتي مزيان، تشحرات. انا قطعت الخضيره ديالي، هذا خيزو واللفت غنديرهم هما الاولين، وغادي ندير المكور. المكور تا هو غادي نديرو. صافي غندير هاد الخضرة هي الاولى، عاد ندير الخضرة، نكمل الخضرة ديالتي في البرمة اللي باقا كاع ما قطعتها. ديك خيزو المكور اللفت الابيض الاصفر، طبقتهم كاملين. عاد هذيك الساعات ندير الخضرة، ندير قرية القرعات نخليهم للتعاودات الثانية عاد نديرهم هما الربيع والحار. خرجت غربلته في هذا الغربال هذا الكسكسو، غربلته بحال هكا تعود فيه شي حاجة. درت شوية الزيت وشوية الماء، ودابا غادي نكسكس. كسكس كسكس. الكسكسو ديالي عادي بحال هكا، ما كناخذش الكسكسو المكسكس، كناخذ غير الكسكسو العادي، السميده عادية صافي بحال هكا. دابا كنكسكس كسكسو مزيان بحال هكا صافي، ونطلع بحال هكا. خفت منو لا تولوا فيه دوك الحبيبات، ديما تخرجيه من الغربال وما تخافيش منه. صافي بحال هكا عاد نخرجو من الغربال. بحال هكا بلاستيكه، شوف بحال هكا بلاستيكه ونقطعها هكا، نجبد الوسط بحال هكا ونقطعها وندير الكسكاس من هنا هكا بيضة. كندير الكسكاس بحال هكا ونحطو على البرمة باش يفور ليا الكسكسو. الا ما كانش القفال راه ما كيفورش الكسكسو. دابا صافي غنبدا ندير الكسكسو ديالي في الكسكاس. جبت شي طبسيل صافي بحال هكا صافي، ندير الكسكسو في البرمة في الكسكاس. كلشي كيعرف يفور تبارك الله. دابا هي كنبغي نشارك معكم صافي. عندنا كاينه بنت جيراننا، بنت جارتنا لاصقه على ليلى، عزيزه على ليلى مسكينه، كتبقى تقول ليلى ليلى، ولا ما توقفيش الزيني، الا بغيتي توقفي الزيني، بغيتي تخرجي الزيني، ليلى ليلى. اللي ما عارفاش سميتها تقول لي ماما، تقول لي انا ماما، تقول لاختي الاخرى ماما، حيت ما عارفاش سميتنا، عارفه هي سميت ليلى ليلى ليلى. الكسكسو دابا بقات لي التعاويده الاخرى هادي، اشنو درت فيها؟ درت فيها شوية ديال البزار، شوية الملحة، شوية الزيت صافي. وغادي نديرها في الكسكاس تطيب ونحطها نسقي. درت لها الاولى والثانية وهذه الثالثة. ايوا هادشي اللي كاين البنات، اي حاجة نبغي نشاركها معاكم. صراحة كيجي زوين هاد الكسكسو بحال هكا ملي كديري فيه شوية ديال البزار في الاخر كيجي زوين. خليكم معايا البنات حتى نحط الغدا ان شاء الله. موجود هنايا حيت ما كاينش كيفاش نشد التليفون تنساني ان شاء الله. دابا كيما شفتوا معايا انا غادي نسقي الكسكسو ديالي، حيت ما كاينش كيفاش نشد التليفون، كاينه غير بوحدي في الكوزينة حتى نسالي نوريكم الشكل النهائي ديال الكسكسو ديالي. شفتوا معايا هذه الشكل النهائي ديال القصريه ديال الكسكسو كيفاش جات، صراحة جات زوينة. وهادشي اللي كاين شاركت معكم ملي جيت عند الوالدة. بسلامه عليكم ان شاء الله مع فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله بحول الله. بسلامه عليكم.